الدواء ديال القميله اللي عنده القميله. كلشي حاضر، كلشي موجود مزيان. اليوم كيف كتعرفوا درنا واحد ال live معكم يا معشر الطلابات والطلابه باش نناقشوا موضوع في غاية من الاهميه. الموضوع هو انواع الشخصيات اللي خاصنا نقصدوها في السعايه. كاينين ثلاثة شخصيات. حفيظه، واش انت حنا كنديروا live وانت لايحه القلوبه؟ ما تلوحيش لنا القلوبه، راه حنا دايرين live، راه كنقراو دابا. مصيبة مع الطلابه هذه. ثلاث شخصيات: الصلبه، السائله، الغازيه. بالنسبة للحالة الصلبة هذه ما كتطلب ما كتسعى، هذه قلوبها قاصحه، قلوب التيمم، ما عندك ما دير بها. بالنسبة للحالة السائله، الحالة السائلة هي الشجرة ديالنا حنا السائله، الله لا سيدنا محمد رسول الله، الله يصدق ايمانك، الله ينكد حسادك. وكاينه الحالة الغازيه، غير بعد وقدها ريحتها خانزه. وكيف كتعرفوا معشر الطلابات والطلابين، فان كما كتشوفوا في الرسم البياني اللي كتشوفوه قدامكم كيبين نسبه التضخم ونسبه النمو ديال الطلابه والطلابين على صعيد البلد. ودابا غادي نفتحوا باب ديال المناقشة وطرح الاسئله. اللي عنده شي سؤال يطرحه في ال live، حنا مستعدين الجواب ديالو. كتبان ليا الباتول هي طلعت معنا في ال live. مرحبا اختي الباتول، مرحبا، طرحي السؤال ديالك. وانت كي دايرة استاذ؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يخليك لينا والله يخليك ديما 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 منور. الله يحفظك، بارك الله فيك، شكرا، الله يجازيك بخير. بغيت نسولك يا استاذ، الله يرحم بها الوالدين، اعتقني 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 اعتقني. راني كاريه جوج شوارع، كاريه شارع ديال بورغون وكاريه شارع ديال الورده. هادو جوج كاريهم شي طلابات ب 600 درهم النهار. مع كتعرف شوية الوقت مزيره وانا النيس مزيره. اش قلت؟ قلت نعاود نكريهم شي طلابات وحدين اخرين، كريتو ليهم. دابا انا بغيت غنسولك وعتقني، انا مزاوقافك. دابا الا ناضو هاد الطلابات تدعاوني، واش غادي يحكموا عليا بالقانون الجنائي ولا بالقانون المدني؟ انا مزاوقك، انا مزاوقك يا استاذ. واش نقول لك اختي الباتول، انت يا رائعه، انت يا واعره، انت يا مصيبه. ترى ما خصهمش يحاكموك بالقانون لا الجنائي ولا المدني، انت يا خصهم يحاكموك بقانون ديال مالين اللباني. تحاكمي وتاكلي ومنين تساني غلي ليهم. وهدياتو هزات الشمعة ويقلبوا على زين وراداتو، راداتو يا لالا على زين وراداتو، راداتو يا لالا. السؤال الثاني. واو استاذ، وكي داير اصاحبي؟ والله الا عيقتي وتوحشناك اصاحبي. واه عرفتي راه مده كنقول دابا يعيط دابا يعيط دابا يعيط دابا يعيط. واه بزاف استاذ، وانا مزوفك. عندي لك واحد السؤال، واش هذا دابا الطلبة في اعالي البحار واش ما كيعاقبش على القانون؟ هاودي يا موحى، هذا الطالب هذا داز عندي في المعهد العالي للفكر والرعاية لعلوم السعاية، من أطيب الطلبة، من أطيب الطلبة والطلاب اللي كانوا. كنت كنعارفو، كنت عارفو غيمشي بعيد، والدليل ها هو سال مسح الطوبوغرافي ديال اليابسة ودور ال parabole جيت أعالي البحار. سير ولدي يا موحى، شنقول لك، انا راضي عليك، ها انا راضي عليك. بعدها من البحوره ديالنا راه قسموا ال secteur شحال هادي. اخواني الطلابه والطلابات، انتهى ال live ديالنا. كنتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا، واللي بغى ينخرط معنا يصيفط la carte الاصلية ديالنا للكاتبه ديال التعاونية، وباش ان شاء الله تنخرطوا معنا ونزيدوا نطوروا هذا المجال ونطوروه ونزيدوا به لقدام. وعاشت سعايه مستقلة حره. كنطلب من ميلود وميلود معنا، ميلود وقدور والجلالي، دعوا معنا واختصروا، ما ديروش لنا بحال ديك الفضيحة ديال ديك المرة. الله يسخر، دعيو. امين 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 بركة جلالي امين بركة بركة بركة. غادي نتفاهم الله يفهمك. النارية الدواء ديال القميله، اللي عنده القميله بالشي ديالو، اللي عنده القميله بالخرجان.